المشكل تاعي اللي كل ما نجي نشوف ال live تاعك ندوخ مع عينك يا خويا. مالا ماذا بيك هادو المتابعين تاعك يبعثوا لك هذوك les cadeaux تاع نواظر ولا دير نواظر انا وراسك ما قدرتش نركز كاع شاك تقول. tellement عينيك يلعبوا بزاف ويدوروا ولا تقول عندك توحد. خويا فهمنا فيكسي عينيك وهضر على العويجات تاع السطاد تاعنا والله العظيم. خلي عينيك يقبضوا بلايص، شوف خلي عينيك يحكموا بلاصتهم بعد كل شيء ساهل. عندك الغرض بعينيه ولا عندك الغرض بالفكرة؟ والله ما نحبش نتنمر بصح سبحان الله انت يا دوختني خويا، عينيك يلعبوا في la mi-temps يا صاحبي، وكيفاش ندير لك انا؟ دوكا كيفاش نركز مع عينيك ولا واش راك تقول؟ قلت لك عندي الغبرة. وعندك في الكوانات والله ما مليحة الغبرة، على بالك تجيب التخلف والجهل والغباء، يكثر الغباء في الدار. والله غير نفض الكوانات بالك تروح عليك هذا الغباء هذا اللي راه حاكمك هذايا والله. المهم الحاصول نتايا غير شوف فري المشكل تاع الغبرة وفيكسي عينك خليهم يقبضوا بلايصهم باش يتبعوك.